بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد على القناه بتاعتنا، والنهارده هقدم لكم فيديو عن تساقط ريش فراخ عصافير البادجي. تمام. او الصلع او كل الاسامي، الفلش، التمليح، كل الاسامي اللي بيطلقوا عليها على النت. تمام. اي حد بيربي عصافير البادجي بكميه معقوله وبيطلع له انتاج من الفراخ ممكن يقابل مشكله ان العصافير الصغيره ريشها بيقع او بينمو اجزاء كبيره من جسمهم الا في مناطق محدده كده زي الظهر او تحت الاجنحه او الراس بتبقى صلعه تماما مفيش فيها ريش تماما. في حلول كتير موجودة على النت زي إن الفيتامينات، الكالسيوم، الحبار، ملح، يعني في حاجات كتير كلها بصراحة ما جابتش نتيجة إلا حل واحد، وأنا بتهيألي هو الأقرب للمرض أو أقرب لعلاج المرض، هو المطهر. والمطهر اللي بنتكلم عنه هو مطهر البتادين. كان ليه نتيجة يعني مؤثرة جدا وواضحة في الفيديو، لأن العصفور اللي موجود في الفيديو دوت مش أصلع تماما، لا ده واخد جلسة بالبيتادين قبلها بيوم وبدأ الشعر فعلا ينبت، ونجح الموضوع معاه. وأنا كان سبق يعني لما بيجي فراخ تانية ليها نفس المرض كنت بستخدم البيتادين، لكن فوجئت إن في كتير ناس بتقترح حلول تانية على النت مش غير البتادين. فيبقى احنا للي ما يعرفش، الحل ده ناجح معايا جدا وانا بستخدمه على طول. وهو يمكن البتادين بس مشكلته انه بيسيب صبغة على ريش العصافير، لكن كل ده بينتهي مع الوقت. وانا جايب لكم في الفيديو كمان ازاي نحطه وازاي ونوع البتادين اللي انا بستخدمه. زي ما انتم شايفين العصفور فعلا بدأ راسه تنبت اهيت. تمام. دي كانت صلعة تماما تماما، الحتة اللي ورا دي كلها وظهره وطرف الجناحة كل ده كان مفيش فيه ولا شعرة. تمام. لكن يا جماعة في الناس تفرق بين الصلع التام تام يعني مفيش ولا ريشة، وبين ان العصفورة بتنتش الريش بتاعه. تمام. اللي هي الام. طيب ده البتادين في نوعين. في نوع طبي كده نضيف اللي هو في علبة برتقاني ده، وانا معلش الكلام بتاعت العلبة طالع معكوس في الكاميرا لسبب ما انا مش عارفه. تمام. النوع ده، والنوع ده ميزته انه ما بيغرقش الدنيا جامد او كده، ممكن ان انت تحطه بسهولة على العصفور. تمام. زي ما انتم شايفين لان سهل التحكم فيه. طبعا بنجيب قطنة طبي نضيفة كده زي اللي في ايدي دي. تمام. وبنحط عليها نقطتين ثلاثة من البتادين. تمام. زي ما انتم شايفين في الفيديو. طبعا في نوع تاني من البتادين اللي هو الاحمر ده انا هجيبه برضو. بامانه هو الاحمر اقوى من ده واشد، تركيزه اشد وبيجيب نتيجه اسرع. لكن ده او ده سيان انت كده كده هتحط للعصافير. انا يعني هو الناس بتقول لك مرتين في اليوم، انا شايف ان مره واحده عشان ما نرهقش العصفور، لان الموضوع طبعا بالنسبه له بيبقى صعب شويه. انا مش من هواة ان انا اطلع العصافير كتير الا او ان انا اعكس العصافير كتير. حتى لو هطلعها ما يعني اسيبها بحريتها، ما احاولش ان انا اضايقها، لان ده بيأثر بعد كده على انتاجيتها وعلى سلوكها حتى معايا وكده. يعني لو انت بتحاول تدربها او حتى من غير تدريب، انا ما بحبش العصفور يبقى خايف مني بشدة، لان الخوف دوت بينتج عنه بعد كده ان هو ما بينتجش كويس لو بيبيض او بيفرخ او حاجة. زي ما انتم شايفين انا بحاول اظهر الجلد اللي ما فيهوش ريش. تمام. وبالراحة كده بالقطنة بحط على الجلد اللي ما نبتش فيه ريش والاجزاء اللي نبتت فعلا. تمام. طبعا بحاول امسك العصفور بالراحه، هو اكيد هيفلفص مني يعني او هيحاول انه يهرب، لكن بقدر الامكان ما احاولش اذي العصفور وفي نفس الوقت اغطي المنطقه المصابه. هو طبعا العصفور عايز يهرب. هو الموضوع مش مؤلم بالنسبه لها، هو لان لو كان مؤلم كانت عضتني، لكن هي بالعكس هي بتبقى استريح. والعصافير البادج عموما من العصافير اللي تحب النظافه. تمام. لكن الامر لا يسلم من ان احنا لازم نحط لها الدواء. طريقة مسكك للعصفور بتفرق كتير بعد كده في طريقة تعاملك معاه وطريقة تعامل العصفور معاك.
لان اي مسكه غلط للعصفور، العصفور رقبته من اضعف الحتت في جسمه، سهل جدا العصفور يموت في ايدك. زي ما انتم شايفين انا غطيت منطقة كبيرة جدا، لكن تحت الأجنحة طبعا هي تحت الأجنحة آخر منطقة بتطلع لها ريش، لكن أنا بحط إيه برضو للتأمين عشان لو في أي حاجة مش هيجرى حاجة لو إيه بزيادة من عندي شوية. زي ما انتم شايفين طبعا البتادين ليه صبغة كده بتسيب أثرها على الريش، لكن ما يهمكوش منها، المهم إن العصفور يطلع له أجنحة في النهاية. طيب كل دوت كان بالبتادين اللي هو اللايت أو الخفيف. تعالوا بقى نشوف البتادين الأحمر اللي هو بيبقى كبير، ده القديم، لو لقيتوه بيبقى أقوى من ده وتأثيره فعال بشكل أسرع. وانتوا إن شاء الله هو المفروض إن انتوا بتحطوا مرة كل يوم لمدة أسبوعين، لكن في أوقات المرض بيختفي بعد يومين 3 4 بالكتير قوي يعني. والفيتامين والكالسيوم وكده ملوش اي يعني ملوش اي دور في الموضوع. انت اكيد بتاكل العصافير كويس، بتاكلها حبوب، انا جربت الحاجات ديت ما فرقتش في المرض. اللي بيفرق فعلا هو المطهر اللي انتوا شايفيني بحطه ده، اللي هو البيتادين، ايا كان بقى السبب اللي وراه المرض ده، كمان سواء كان سوس. ساعات العصفورة لما بتبقى عايزة تبيض والعصافير الصغيرة عايزة تخرجها من العش، بتتسبب منقارها في فراغات في الريش في الراس، فراغات من الريش يعني في الراس. فالبتادين برضو مش هيضر، هينفع، لكن اكيد مش هو السبب الرئيسي لعلاج النقطة دي. تمام، لان التاني ده زي سوس او زي عدوى بكتيرية كده، بيحتاج ان انت تطهر مكانها. ده البتادين الاحمر ده اللي انا اقصده. تمام، زي ما انتم شايفين طبعا انا هحاول ازود منه بما اني خرجت العصفور من القفص يعني بيه على العصفور، لكن انا في العادة بحط بواحد بس منهم مش بالاتنين، لكن عشان خاطركم انا بظهر لاتنين. تمام، طبعا العصفور ارهق تماما. لك تمام، هنحط له بقى ايه تاني، طبعا هو بيقاوم. طبعا انا يعني اغلب الفيديوهات اللي شفتها ما بيجيبوش احنا بنحط البتادين ده ازاي او كده. تمام، ممكن بقطنة، ممكن بمنديل ناعم. على الاجزاء المصابة ايه في الجسم زي انتم ما شايفين. عموما حضراتكم ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى انه يكون مفيد بالنسبه لكم، اتمنى ان البتادين يجيب نتيجه لو عندكم نفس المرض. تمام، دي كانت تجربتي مع بغبغان الاسترالي. تمام، لو في اي اسئله اكتبوا لنا في الكومنتات، ما تنسوناش بس باللايكات لان مهمه جدا لصالح الفيديوهات. تمام، ولو ما كنتوش اشتركتوا في القناة يا ريت تشتركوا علشان تساعدونا نكبر اكتر واكتر وننزل لكم فيديوهات اكتر واكتر. كان معاكم محمد بسيوني من قناة كينج بيسو، شكرا ليكم وسلام عليكم، في فيديوهات تانية كتير معنا على القناة. السلام عليكم.